السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نعمل لكم تصحيح على ليكزامان دو فان فورماسيون ديال 2014 البارتي تيوريك من الشعبة او الفيليير ديال تكنيك دو ديفلوبمون لانفورماتيك. الوغ كما كتشوفوا الامتحان في الامتحان في القديم كان اليو ام ال دوسي واحد ديال اليو ام ال ما غاديش نقادو حيت سيت انولا وجا بلاصتو موريز. الوغ التصحيح ديال في هاد ليكزامان ديال 2014 ما غاديش نصح معاكم اليو ام ال وما غاديش نصح معاكم دوسي جوج حيت انولا هو كيهضر على البارتي ديال الريزو، دونك ما غاديش نتكلم فيه، ولكن غادي ندوز لي بارتي الاخرين اللي مهمين واللي تتحطوا بحال الدوسي رقم 3 اللي كيهضر على لا باز دو دوني. كما كتشوفوا كيهضر على لا باز دو دوني. الوغ كما كتشوفوا هنايا لي طابلو، عندي لي طابلو، شاك طابلو عندي فيها لي شومب. الوغ في الملاحظه عندي هنايا قالوا لي بلي لي شومب لي اون غرا لي راهما شومب بريميريكي و لي شومب اللي فيها دياس راه كلي اترونجي. الوغ كاين هنا ملاحظات، كل ملاحظه ديال كل شومب، ماشي كل شومب ولكن فقط اللي المهمين، شي حاجه مهمه. الوغ ندوزو للاسئله. ندوزو السؤال رقم 1: écrire une procédure stockée qui a affiché le nombre d'absences non justifiées par stagiaire pour une filière donnée comme paramètre. الوغ السؤال رقم 1 خلينا كتب ليا واحد البروسيدور ستوكي سكيول سيرفر. الوغ انا كرييت لا باز دو دوني ديالي. المهم هاد الامتحان هو امتحان تيوريك ماشي براتيك، يعني انا في الاسئله غادي نجاوب ليهم على قد السؤال. يعني في الكرياسيون ديال لا باز دو دوني والكرياسيون ديال لي طابل مادام ما قالوش لي ومادام ما سولونيش اولا مادام ما فرضوش عليا نكري هاد الشيء، يعني ما نديروش. انا علاش درتو؟ حيت انا غادي نبروغرامي، حيت انا دايره هادشي براتيك باش نبين لكم. الوغ انا كرييت لا باز دو دوني وكرييت اوسي لي طابل وانسيريت لي فاليو في لي طابل. من بعد ندوزو السؤال رقم 1. قالوا لنا كريي واحد البروسيدور، كرييت بروسيدور نسميها كي واحد اللي هي عباره عن كيستيون واحد. من بعد نعطيها البارامتر اي دي فيليير، نعطيها انت حيت انا اصلا في لي شومبر عطيتها انت. از سيليكت فروم، سيليكت ما نكتب والو حتى ندير فروم اش من طابل طالبين لينا. الوغ ابسونس غادي ندير واحد الانر جوان ما بين الطابل. غنديرها مع الستاجير. علاش؟ حيت انا غادي نغروبي داكشي باش درت انر جوان، نغروبي باغ ستاجير. وغادي نخرج في هذا البروسيدور غنخرج على كاونت ديال لي نومبر دابسونس ديال هاد لي ستاجير. الوغ غندير وير. هما عطاوني كونديسيون ديال هاد الروكيت ان يكون تيب ديال لابسونس نون جوستيفيي، دونك انا عملتها. الوغ هي الوير اند لاي دي فيليير وكندير ايكال البارامتر اللي عطيت في البروسيدور ديالي، نكوبيها نكوليها. ما نساش الجروب حيت هما قالوا لي باغ ستاجير، دونك غندير الاي دي ديال ستاجير. من بعد اي دي ديال ستاجير وهما قالوا لي وندير حتى الكاونت. كومبليت يعني كوموند كومبليت. الوغ ندوزو السؤال رقم 2. اشنو طالبين لنا في السؤال رقم 2؟ écrire un trigger qui embauche l'ajout d'une absence d'un stagiaire dans un module qui ne veut pas enseigner à la filière de ce stagiaire. Créer trigger question juge on. هنا كندير الطابل اللي بغيت نخدم عليها absence وكندير after كنديكلاري لي شومب
ايدي ستاجير، ايدي مدير، ايدي فيليير باش نخدمو. سيليكت ايدي ستاجير راه كتساوي هاد البارامتر ديال الايدي ستاجير كيساوي الايدي ستاجير اوسي نفس داكشي فورم انسرتد. هاد انسرتد راه هي ابسنس. هاد انسرتد راه هي طابل ابسنس. المهم ندوزو سيليكت فروم ستاجير وما نساوش الكونديسيون. كندير if not exist قبل ما ندير الروكيت ديالي. كندير select from file module where id filière égale arrobas idf اللي هي البارامتر ديال الشامب اللي ديكلاريت نفس id module égale id module. select id module rollback transaction. Question 3. Écrire un trigger qui incrémente le champ total absence à chaque absence d'un stagiaire. يعني chaque absence ديال stagiaire يعني كل مرة هذاك stagiaire هذاك المتدرب كيتغيب كان انكريمونتي داك الشامب ديال total absence. total absence كاين في طابل stagiaire. فوالا كنكري تريجر و كندير نفس القاعده تندير كرييت تريجر. كيسيون 3 تنخدم الطابلون اون ابسونس افتر انسر. علاش انسر؟ يعني اي فوا كان اجوتي هذاك الستاجير لابسونس ديالو كيتميزاجورا ليا التوتال ابسونس تيت انكريمونطا يعني كيتزاد از. نكتب از ابخي غندير ديكلاري arrobas id ستاجير تنعتبرو int. select كنحترم لهادو الا كانت شي وحده int شي وحده varchar وحده كاركتير float double. المهم select from uncertain هي table absence. فوالا كندير select id ستاجير هي id ستاجير بارامتر ديالها. من بعد كندير الميزاجور لابديت ديال ستاجير set total absence total absent égale à total absent plus 1 تت انكريمونطا وير كونديسيون ديال ايدي ستاجير راه هي هادي. يعني باش تميزاجورا ليا ستاجير اللي دخلت انسرت يعني نفسه اللي دخلت تغيب يتميزاجو ليا التوتال ابسنس ديالو يعني بلس 1. Alors on question 4. Écrire une fonction qui calcule et retourne la note de discipline d'un stagiaire donné de la façon suivante. La note initiale de discipline est 20. À chaque absent non justifié, on diminue cette note de moins 1 sans toutefois qu'il soit inférieur à 0. يعني discipline هي الانضباط باش نكونوا مفهومين. هنا طلبوا منا نقادو واحد الفونكسيون كتحسب لينا وكتخرج لينا واحد لا نوت ديال الانضباط ديال ستاجير دوني. المهم على هذا الشكل لا نوت انيسيال دو الانضباط ديال هاد لا نوت البدئيه او لا نوت انيسيال او اون جينيرال الانضباط ديال التلميذ كتساوي 20. كل مره تغيب واحد نون جيستيفي يعني ما كاينش واحد التبرير يعني كديويني يعني كتنقص لا نوت ديالو موانزه. كل مره كتنقص موانزه حتى توصل لزيرو. الوغ تو سامبلومون غادي نكريي الفونكسيون ديالي. كاين شي اشكال ولا شي كنكريي فانكشن كنسميها كيسيون 4 باش تسال عليا اش من فونكسيون ديال كيسيون 4 ديال السؤال 4. كنعطي البارامتر ديالي اللي هو الاي دي ديال ستاجير كنعطيه انت كنريتورن انت يعني كيريتورني ليا واحد كيغوتورني ليا واحد القيمه ولا واحد الفالور اللي هي انت as begin وكنسد ندير end تنديكلاري
ديال APS هي كتعني ديال لابسون، تعني هي الكاونت اولا لو نومبر ديال لابسونس ديال داك الستاجير، لابسونس ديال داك الستاجير. من بعد كندير غوبارس نوت، تنعطي جوج بارامتر اولا جوج شومب تنديكلاريهم. من بعد سيليكت غوبارس APS تساوي كاونت ديال الاي دي ديال لابسون فروم ابسون وير تيب ديال لابسون هو نو جوستيفي. مادام هما عصاوني، المهم هما قربوا لي الجواب، عصاوني نو جوستيفي غير مبرر، غير مبرر راه كنقص. اند من بعد كندير الاي دي ستاجير اللي دخلت في البارامتر ديالي اي بي اس، اي ابخي تندير الميزاجور ديالي set note égale à 20 moins هذيك لو نومبر ديال لابسونس اللي تغيب داك بيرسون اولا داك ستاجير if راه لا نوت راه inférieur à 0. عاوتاني سيت لا نوت égale à 0 كتغوتورني ليا لا نوت صافي tout simplement. Kendouz l'exercice, pardon, question 5, écrire une procédure stockée qui affiche la liste des stagiaires qui ont dépassé la limite d'absence, justifier au nom de 30% de la masse horaire d'un modèle donné. Bon, tout simplement, غادي نمشي للسيرفر ديالي SQL سيرفر، كنكري البروسيدور ديالي، كنعطي البارامتر اللي بغيت نعطي ايوا وكان ميزاجوري هاد. المهم كاينه واحد الاي دي ام هي الاي دي ديال الموديول، نعطيها انت از ديكلاري او باس لو نومبر ديال الليميت، كنعطيها انت سيليكت. المهم هذا كيتسمى البروتوكول، يعني اي فونكشن و اي بروسيدور روكيرت اولا لا باز دو دوني راه تتساوي البروتوكول، راهي كتعاود هادشي كيتعاود تغيري القيمه ولي فالور. سيليكت كندير باس لو نومبر ليميت فروم موديول وير اي دي موديول ايكالا اي دي ام هي اي دي موديول اللي دخلت في البارامتر. الوغ سيليكت هنا ردتو معايا البال، غادي ندير لو نومبر ديال ليميت 30% اللي عطاوني في لو نومبر اور. لكن هاد 30% ما نقدرش نحطها هكا في الروكيت، تو سامبلومون غنهز الكالكوله وغادي نحسب هاد 30% باش نحسبها خصني ندير 30 مقسمه على 100 باش تعطيني الفالور اللي خصني نحسب. فوالا 0.3. الوغ من بعد كندير سيليكت فروم absence ا انر جوان، غادي ندير ستاجير اسمه، ندير انر جوان ديالي الاون ديالي. هذا البروتوكول ديال لا باز دو دوني، خص كلشي يكون عارف يعني شي كيفاش من جبت هادي وهادي من جبتها. راه تو سامبلومون هذا هو البروتوكول ديال لا باز دو دوني، يعني باش ندوز من طابل لطابل خصني انر جوان، والانر جوان كتمثل ليا في واحد الشومب كاين عندي انا في الطابل ديالي وكاين عندي في الطابل الاخرى باش ندوز ليها، يعني صله وصل. باش ندوز لواحد الشومب خصني ندوز من كلي تتسمى كلي اترونجي ما بين طابل وطابل. المهم ندوزو جروباي، تنعطي له نوم لو برينون وكنحطهم في السيليكت وكندير الهافينغ. علاش درتي هذيك 2.5؟ الوغ الا جينا للسؤال، الا مشيتو رجعتو للتمرين راه عطينا واحد الملاحظه اولا عاد مديفيني لينا، درنا واحد ديفينيسيون على لا دوغي ديال السوايع. كندوزو لكيسيون 6 كيقولوا لينا هنايا في الكيسيون 6 écrire واحد الروكيت كي افيشي ليا سون دوبلون les stagiaires qui ont plus de 2 absences pendant une période de moins de 15 jours. فاش يقولوا لنا هنايا سون دوبلون يعني كتجيني واحد الفكره ديال ديستانك،
ديستانك هي اللي كتجي في راسنا جميعا، حيت لوكيت هادي ما تقدرش دوز الا بديستانك، حيت ما تتعاودش لينا هاد كندير كيسيون سيليكت فروم stagiaire is absence A1 absence 2 A2 where كنبقى كنخدم بلي كونديسيون ديالي. من بعد خصني ندير لا دات الثانيه كبر من لا دات الاولى بوغ هاد 15 جوع باش نقاد ديك لا دات ديف لا دات ديف. هنا كنديرو داي نهار، من بعد كنديرو لا دات ديالنا الاولى ولا دات الثانيه، وكندير صغيره يساوي 15. فوالا كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب. ان شاء الله في الفيديو نجي غادي نعمل لكم تتمه ديال التصحيح ديال هاد ليكزامان ديال 2014 اللي غادي تكون البارتي ديالو على الويب. غادي نقاد فيه الفورميلير اولا الفورميل ديال الانسكريبسيون ديال هاد الامتحان ديال 2014 بالكود HTML وبجافا سكريبت. من بعد غادي نخدموا البارتي ديال ليكزاميل، وكنتمنى لكم التوفيق.